مرحبا بكم في الدورة الأولى لمسابقة عندي فكرة. برشا توانسة يحلموا باش يعملوا مشروع متاعهم ما محايرين. زعما فكرتي تمشي؟ منين باش نجيب الفلوس؟ فما شكون ينجم يعاوني؟ كيفاش نبدأ؟ لجنة تحكيم متكونة من رجال أعمال وخبراء هي اللي باش تقيم كل فكرة وباش تختار 20 متباري اللي باش يتمتعوا بتكوين وإحاطة طيلة 6 أشهر باش يطوروا فكرتهم ويبعثوا مشروعهم. الفايز في مسابقة عندي فكرة باش يتحصل على مبلغ مالي قيمته 20 مليون من إهداء تونيزي تيليكوم انتربريز وبرشا مفاجآت أخرى تكتشفوهم بعد. اسمي إيمان جام، نقرا دوزيام اني جوكا وعمري 22 ans. هبة برحومة 25 سنة، انجينيور en génie biologique. اسمي محمد كامل الجواني، عمري 23 سنة، نقرا في الليزات، سبيسياليتي دو ديفلوبمون سيستيم انفورماتيك. إيناس الجميري، عمري 26 سنة، étudiante. من بقى؟ أنا مي بعث لي sur فيسبوك قال لي طونك أنت فكرتك باهية معناتها نمنوا بيك دونك بوركوا با تحط في عندي فكرة. والله تفرجت فيها في التلفزيون. بنت خالي بعثت لي اللين دونك حبيت نجرب. أنا ديجا عندي إيدي حبيت نجرب. إحنا اون ايكيب دونك أنا جيت أونون ليكيب بتاعي. نقدم لكم قبل كل شيء كان أول مرة دونك تسمعوا عندي فكرة لجنة التحكيم بتاعنا ونبداو. Allez, avec la femme. Acha Naïfa, directrice générale de Diva Sicar, société d'investissement Capital Risque, groupe Tunisie Télécom. Amsterdam Mabrout, associé PricewaterhouseCoopers. PricewaterhouseCoopers. Et puis نجم نقول اللي معروف في عالم بحث المشاريع. Mahdi Khmiri, directeur général de Nuvest, société d'investissement, anciennement PDG de Topnet. Walid Belhaj Amar, associé DGA Comet Engineering. نذكر اللي ابارتيغ من الحلقه هذه باش يتعداو كل جمعه عدد من المتبارين عباد اللي بعثوا الافكار نتاعهم على موقع عندي فكره بوانتين. استقبلنا اكثر من 600 فكره مشروع. في حلقه اليوم 5 متبارين كهو. كل واحد من لجنه التحكيم باش يختار ان كانديدا وانتم اللي تسمعوا فينا باش تنجموا تختاروا على موقع عندي فكره بوانتين كانديدا اخر من 8 9 الاخرين اللي باش يتعداو معنا. استناو فينا لي كانديدا باش نطولوا عليهم برشا. نبداو تو سويت افيك لو بروميير كانديدا. ستريسي شويه ما نحاول ديما. باش نعطيوك فرصه 4 دقائق تقدم للمستمعين نتاعنا وتعاود تقدم لي ممبر دو جوري اللي ممكن ما سمعوكش ولا ما قراوش ما طحتش عندهم المشروع نتاعك. باش نشد انا باش تكونوا واضحين بالكدا. مش برشا تزيدني شويه. ان بوتي كرونو توب كرونو. البروجي نتاعي هو باش نبدل في عود نستعملوا معجون الطماطم نولوا نستعملوا الطماطم شريحه اللي هي حاجه قديمه يستعملوها جدادنا دونك وما فيهاش ما نستعملوش فيها حتى برودوي شيميك باهيه لصحه الانسان. اون بلوس امبالي في علب زجاجيه دونك ماهيش باش تاثر لنا خاطر كيما نعرفوا البوتاي نتاع الطماطم معجون كي تطيش في الانفيرونمون باش تعمل لنا دي زيفي نيجاتيف كيما تعرف كيما راهو تويكا على البيئه كيفاش حالتها نتاعنا مالوغوزمون. باش نبداو مع لو ممبر دو جوري اللي اختارك اللي هو مهدي الخميري. انا انسان نحب نفسرها ايناس شنو اللي عجبني في البروجي اللي هو فالوريزاسيون دي برودوي دو تيروار نتاع تونس واللي هو برودوي بيولوجيك معناها 100% بيولوجيك. مي لو سوسي دون لو ديتاي ليدي عجبتني معناها 20 مو نعرف انت او 20 ليني ما تنجمش تفسر كل شيء. لو سوسي ابخي لو ديابلي دون لو ديتاي. نحب نفهم انا اش عملت لحد الان انا جربت ولا جوست فكره كاين ديفيرونس بين الطوماط سيشي نعرفوا البرومواد والشريحه نتاعنا القديمه. انا ما فهمتش نجم تفسر لي شويه. سامحوني خلينا نفهم حاجه. مهدي يمشي للريستورانات يعطيوك لي تومات سيشي صغيرات نتاع لا كوزين ايطاليان. اسكو تحكي على لي تومات سيشي هذوك ولا تومات سيشي توانسه بطريقه اخرى؟ توانسه كلي نحطوا طماطم نحطوا لها الملح معناها بطريقه تقليديه نتاعنا. الطماطم لي برودوي فيتو سانيتير هما محطوطين معناها الفلاح هو اللي وقت اللي ينتج الطماطم يستعمل لي برودوي شيميك. دونك اذا كان انا مش ناخذ طماطم من عند الفلاح وهي فيها لي برودوي شيميك شنو اللي ربحت انا؟ فما دي فورنيسور في تونس كي برودويز دي تومات بيولوجيك. ايناس انا ناكد له المهدي اللي راهو امي كانت تعمل الشريحه وتاع الطماطم وسيكسترا اوردينار. تبقى ايام بروبليم يلزم تخمم في تيم كامل خاطر ان شين دو فالور كامله وحدك فكره ممتازه لكن يلزمها توت ان انفيرونمون وحتى بور اكسبورتي غدوه يلزم بلاد تحترم المحيط باش تنجم تسوق.
في صفاقس تعرفوا شريحة الكرموس. اليوم إيناس الجماعي تحكي لنا على شريحة الطماطم، أول مشروع نسمعوه توا، أول فكرة نسمعوها، واليوم باش نسمعوا برشا أفكار. ميرسي بوكو إيناس. المشروع متاعي يتمثل في كرياسيون دان سيت ويب. سيت ويب هذا شنو؟ انسامبل دان فيديوتيك. فيديوتيك شنو فيها؟ فيها دي لوسون معناها في فيديو مصورة وكل شيء، فهمتني؟ نحكيو فيها معناها على البروبليم هذاك وكل شيء. نحكيو زاد نهبطوا لي تكنولوجي جدد اللي هبطوا الكل، معناها كل هاي تيك معناها اللي تهم الشباب التونسي. ديما الشباب التونسي يحب يكون متميز، دونك يهموه لي زاستيوس وكل شيء. كيف زاد السيت هذا في دي ارتيكل معناها ابار دي فيديو وكل شيء، دي ارتيكل معناها نهبطوها معناها كيف دي لوسون دي توتوريو، فهمتني؟ بار اكزومبل صارت له بروبليم ولا حاجه، علاش يقعد يمشي للصلاح باش يقعد يصلح ولا حاجه، فهمتني؟ علاش ما يتعلمش ديريكت اون فيرتويال، يتعلم معناها يدخل، فهمتني؟ يتفرج في فيديو يتعلم منها معناها كيفاش بار اكزومبل. ناخذ اكزومبل صغير كيفاش يفورماتي، برشا ما يعرفوش يفورماتيو بيسي، نصوروها البروسيدور هذيك كيفاش باش تصير وكل شيء، وهو يتعلم منها، يشوفها ويتفرج فيها ويتبع عليها. كان انت باش تعمل اسيستونس هكا بلاش اون ليني اللي يصلحوا باش يتركهم باش يتشكيو. فيديو عملتها انت ولا كونتوني ولا ارتيكل عملته انت وتبارتاجيه على الفيسبوك، قدام من واحد يعمل لايك ولا يبارتاجيه، قد تاخذ باش تعمل الفيراليزاسيون تاع الكونتوني؟ برشا يوصلوا 400 انت بيان سور انت والكونتوني نتاعها، فهمتني؟ الانسبيراسيون نتاع لي زيدي وكل معناها تستحق اكثر وقت، تستحق معناها قاعده وكل شيء باش العباد الكل تحكي، فهمتني؟ كمال الجويني نجموا نعطيو سلوغون تاع السيت تاعو، نقولوا له كل شيء، فهمتني؟ معناتها اسمه ستيف مش هكا؟ اي في الانترنت. يلا نتعداو للمدبري الثالث. Je m'appelle Charles Lamia, مولودة في باريس، لكن ساكنة في تونس. توا عندي حياتي في تونس، نسكن في مروج فرنسا. Bonjour membre du jury. تفضل لمي بحذا هنا. Merci. دخلت بساكك وبدنيتك، تحب الراتحك هذا ناخذ عليك؟ نو سيتو با. داكور. لميا. وي. عندك بالضبط 4 دقائق غرو ماكس باش تقدم للمستمعين المشروع نتاعك واللي membre du jury. L'idée est basée écologiquement parce que c'est une idée de recyclage. C'est envie en fait de récupérer des manuels scolaires en bon état, en moins bon état, bon pas quand même délabrés pour que quelqu'un puisse les utiliser. Et la revente, achat et revente. Pour prendre un exemple, le mien, j'ai payé les manuels scolaires de mes enfants à 100 dinars. Si j'avais pu les revendre ne serait-ce que la moitié, mettons à 50 dinars, j'aurais pu les investir sur autre chose. C'est-à-dire que, en fait, je revends mes manuels au quart du prix, pardon, à 25 dinars. Je les achète à 50 dinars, soit une économie en fait de 75 dinars. Ce qu'un petit ménage, 75 dinars, c'est beaucoup. Et ça peut faire vivre une famille. Donc le but n'est pas vraiment commercial, même pas de... C'était qu'une idée, donc je vois pas vraiment par où commencer parce que j'ai essayé un peu de faire ce système, mais un peu en bénévolat. C'est-à-dire que j'ai récupéré les livres, etc. Je les donnais à des personnes qui n'avaient pas. Il y a certaines personnes qui préféraient me les vendre plutôt que de me les donner. Donc c'est pour ça que si justement une personne préfère vendre et gagner de l'argent et que ça peut aider d'autres personnes à les acheter à bas prix, moi je pense que c'est une bonne idée. L'idée est très bien. Elle mérite d'être au moins étudiée en détail في تونس. وانت عندك البروفيل، ça se voit la motivation تاع un bon entrepreneur social. وهذاك عليه انا باش نختارها وباش نشوف لها un coach pour structurer son projet. Premier candidat retenu من الخمسة اللي اليوم باش يكونوا دونك مختارين في اخر البرنامج. دونك لميا شعل اول دونك تقريبا كلهم باش نقولوا يدخلوا بسيكانو. سا بورت شانس. C'est mon agenda qui me porte chance. لميا شعل وظاهرة تحب البابيي وظاهرة تقرا وسمارت كيما نقولوا، بسؤال ترجع تجاوبوا بسؤال، وقت اللي حاجه تقول لازم نكبرها تسالكم ان شاء الله معاكم ثم نلقى لي ريبونس المشكله هذيا. ان توكا اول متباريه اليوم باش تدخل في ال20 اللي باش تلقاو كوتشينغ كامل
من عند دونك ليكيب نجم نقول ديكسبريس اف ام، ليكيب دو عندي فكره، ليكيب دو تونيزي تيليكوم، ليكيب دو لاتوج، العباد اللي يرافقوا المشروع هذا الكل. Lamia Charal, félicitations. Ton projet il a été choisi pour continuer l'aventure. C'est Mahdi El-Khmili qui a voté pour toi directement. Oui. Monsieur Mahdi, il a dit je garde ce projet باش ناخذها وباش تقعدوا معنا. شنو احساسك؟ كيفاش تحس؟ Je suis très émue et c'est un rêve qui devient un peu une réalité pour moi. Très bien. Ça vous donne plus de motivation باش تكمل l'aventure من هنا حتى le mois de novembre? Bien sûr, mais j'étais déjà motivée dès le départ. Je bafouille. حسيت que tu es très ému apparemment. Oui, bien sûr. Il y a de quoi. L'idée se résume avant tout conception d'événements en 3D. On va commencer par des événements qui se trouvent en parallèle, يعني تلقاهم في الغيال وإحنا on les transpose في الvirtuel. Par exemple, يعني un exposant ما ينجمش يسافر, il aura la possibilité d'avoir un stand في l'événement اللي هذاك نتاعنا. وإلا par contre زاد اي بارتيسيبون يحب يمشي وإلى دي كونترانت دو طون كوم نعرفوا اي اون دافير ولا اي واحد ما ينجمش يسو ديبلاس بور توجور يعني في 3 جور باش يخسر نعرفش انا لوجمون فول اكسيتيرا. دونك il aura la possibilité d'accéder à ce genre d'événement juste en restant sur son PC. Et même ça sera avec à l'aide des avatars. يعني ان افاتار يكون تنجم تسالوا لي كيستيون اللي عندك الكل. Bon, normalement ça va, elle veut comme idée. Et bon, عطاني quelques conseils, قدرت ربي جو سوربريز. هبه كيما اللي تعداو الكل تعرفوا الكونسيبت باش تقدم لنا المشروع نتاعها في 4 دقائق رابيدمون. 1 2 3 توب كرونو. Donc المشروع نتاعي dans le secteur agroalimentaire. Comme l'idée كيفاش جاتني en fait je suis mariée, j'ai une petite fille. L'idée بدات اللي في الوقت اللي نحضر في الفطور لبنتي نقعد برشا وقت ومتلاقيش بها. Donc l'idée في البرا فما لي بري كوزيني tout ce qui est prêt. Donc بديت من غاديكا بديت في دراسة المشروع دراسة السوق مشيت sur le marché في les grandes surfaces ونسأل في العباد. J'ai trouvé un blocage psychologique خاطر المرأة التونسية توا elle n'arrive pas باش تشري حاضر. عايشة شنو اللي جلبك في مشروع نتاع هبة؟ والله هو الفكرة سهلة معناتها ماهيش حاجة n'a pas réinventé inventé حاجة كبيرة ياسر, لكن معناتها ce qui était intéressant c'est que ثم elle a fait des observations, donc elle a remarqué qu'il y a un maillon manquant dans la chaîne et donc bon il y a un marché. تكنيسيان سوبريور جيني سيفيل عمري 28 سنة, أصلي من سيفيانا ونسكن في تونس. Inès, étudiante, master, deuxième année master, spécialité écologie, physiologie végétale. عبد الفتاح غالي 58 سنة متقاعد, كنت نخدم إطار في شركة. أنا عندي فكرة خممت فيها لكن تحتاج شكون يعاونني. بون ان شاء الله نوصل نقنعهم خاطر انا نلانسي بروجي على شيء انترناسيونال. المبدا هو العبره بالمشاركه مش مهم. اخترتوا انت عايشه؟ صحيح. ولا شنو اللي جلبك في المشروع؟ والله اخترته لسببين. السبب الاول هو كونه المشروع كي شفتوا خاطر الاحاطه بالفلاح يظهر لي اليوم حاجتنا الفلاحه معناتها حاجه مهمه, قطاع مهم في تونس وثم برشا الناس اللي حاجتهم بالاحاطه سورتو هو الاحاطه بهم من الاول معناتها من قبل الانتاج ووقت الانتاج ومن بعد حتى الديستريبيوشن. هذا معناتها سي فريمون حاجات اللي واليوم الفلاح مالوغوزمون برشا يقول لك في الديستريبيوشن ما يلقاش حظه. تسمح انا حضرت ناس الخيرات موجوده وما يلقاوش كيفاش باش يوصلوها, وهذه اهم نقطه بالنسبه للمشروع نتاعي هو التوفير اللوجستيكي والضمان باش هو ينجم يبيع الخضره ولا الغله نتاعو ولا اي منتوج عمله بسعر معقول وما يخليش الوسيط هو اللي. سي عبد الفتاح انت قلت لنا روتريتي من انا اداره بالضبط؟ انا كنت نخدم في مصنع الاسمنت. ما عندكش علاقه بالفلاحه معناتها الاولى في الدار في العائله؟ اكثر حاجه رغم عندي متنوع الانشطه والمواهب لكن حبي الكبير هو الفلاحه.
السبب الثاني علاش اخترته على خاطر توا اللي شفتهم الكلهم لي كانديدا اقل من 30 سنه. سي عبد الفتاح هو الوحيد اللي عنده نقولوا ان سينيور. قلت ترى والله اش باش يعطينا ان سينيور قدام فله من الشباب نشوفوا واش ينجم يعطينا. ممكن يعطينا مشروع سيغريغاسيون بوزيتيف هذه. يمكن ما يسالش. شفتي في دومين الويب ماركتينغ ديما نتبع النيوز على السيت وندخل اكسبريس اف ام، لقيت البانير تاع عندي فكره، قريت شنو الموضوع، دخلت عملت انسكريبسيون البروجي نتاعي. سفيان الجيزاني 34 سنه، عندك 4 دقائق تقدم لنا المشروع نتاعك. بديت في الفكره نتاعي من 2009، توا بقدر ربي كملت البلاتفورم بريسك فيني، فخدمت بلاتفورم بي اتش بي ماي اس كيو ال فلي فونكسيوناليتي الكل كيما تريب ادفيزر، وعندي اون باز دوني تاع 100,000 اوتيل من 120 دوله ديجا كامله بالديسكريبسيون تاع لي شامبر، ديسكريبسيون دوتيل، لي زيماج تاع لوتيل، لي زيماج دو شامبر، لي بري، مخدومه ب 5 لونغ الباز دوني، المون، فرونسي، انجلي، ايطاليان، اسبانول، وفيهم 5000 اوتيل مخدومين زاد بالروس. وعندي باز تاع دي روستو ف 4000 ريستورون كيف كامله باللي دوني الكل وباللي زيماج. خمم فينا نلانسي نولي كونكورون لتريب ادفيزر بون با ان شاء الله بقدر ربي نوصل نولي كونكورون وربي يسهل. والله انا اللي اخترته سفيان مي الوغ لو بروجي ما عنديش سوفنير اللي هو إلا ديكري سو سيت فورمولا على بلاتفورم. هما شرطوا علينا 25 فراد. نقول لك علاش تبدل عليك خاطر انا اللي اخترته مش انت. فوالا سي صح. باسكو هذاك عليه اي باسكو تدخل يا ان اوتر. اي اكزاكتومون. On va voyager d'un jury à l'autre. الحمد لله سي بون انا نتصور قدمت بالبدايه البروجي نتاعي لي جوري ريتهم سي بون قنعوا معناتها وساتيسفي عجبتهم ليدي. ان شاء الله نوصل معناتها انا نخرج. Gérant de société high-tech. On est représentant de 2 firmes allemandes en Tunisie و représentant de firme أخرى فرنساوية زادة في تونس. عملت أنا وجماعة آخرين يخدموا معايا كونسيبسيون تاع أول سيستم دالار باش يكون في تونس معناتها بسيرين بالسيستم بالسيرفور بالكلافيي بالديتكتور دو موفمون انفراروج بلي سابو انسي كو عملنا لي فيديوفون ولي زانترفون. قاعدين توا نلوجو باش نديفلوبيو نوتر بروبر جي بي اس في تونس اللي محل الثاني مش الاولاني الغالب سبقوني. احنا التمويلات تاع المشروع هذا والدراسه اللي حضرناها احنا قبل تمكنا باش معناتها باش قبلتنا باكا باش تمولنا. ميكرو شويه سمح. قبلتني باكا باش تعطيني فلوس مي انا ما حبيتش كريديات وخرت. عملت فورماسيون قبل على كرياسيون دونتربريز في لي سونتر دافير. عملت بعدها كرياسيون معناتها فورماسيون اخرى بالفلوس ومن بعد حديت بتاعين هذا ومن تو قعدت لوج باش نجري ورا المشروع هذا المعمل الاولاني في تونس باش نعملوا هنا. المعمل تاعنا من نهار الاولاني باش نخدموا بريسك 20 خدام. بعد عام ان شاء الله نقدم لقينا معناتها بريسك بعناه ليكزومبل تاعنا الاولاني البر مي قعدت تمويلات تونسيه. التمويلات مش مشكله كبيره بالنسبه لي انا، المهم معطيني ايتود باهيه وصحه علاقات. نحب معناتها نعرف تو دي ريسك نتاع العام الاولاني، العام الثاني، العام الثالث والرابع والخامس. يا جماعه ركزت معايا سيرتو في الايتود اللي عملتها قبل كي حكيت لهم عليها. وسي كو هما ضايل معناتها ما فهموش اللي هما نجموا نعديو البرودوي اللي قلت لهم عليهم في شيء واحد، هما 3 برودوي ديفيرون في شيء واحد. على ذاك هما وحدوا غاديك بالاسئله تاعهم برشا. انك انت واحد يبدا بالتليفون نتاعو يدور في موقع انه بتبيع موقع اثري اغلبيته ديما واضح. هذا الغاليتي اوغمونتي تعدي تليفونك يقول لك هذا شنو وقصته كذا موجوده ديجا 3 دي وكل شيء. والرياليتي علاش ما نعاودوش نبنوها الحقيقه معناها تعاود تبناها كارتاج مثلا. شكون اختار بلال؟ اخترت بلال على خاطر هو عطاه نص الفكره نتاعو. كان نتذكر عطاه نص الفكره نتاعو ولعب هكا عمل شويه دو تيزينغ. قال لك تو النص الاخر تو كان نجيكم تو النص الاخر نتاع البني. دونك انا شوقني كيفاش النص الاخر حبيت نفهم. انا خممت اكثر في الواحد خاطر انا جيني سيفي يعني يبان حتى التخمام انه نخمم في السيمان انت ولا البغلي ولا يا اخي قرطاج باش نبنوها بالسيمان. ما الحقيقه معناها نخمم في الفيرتيال صحيح مي علاش ما حبيتش نزيد نعملوها بالحق
علاش كي يجي واحد سياح تقول له كانت لهنا ثم قرطاج، علاش ما تقولوش ها هي؟ صحيح يمكن ما اقتنعوش برشا في واقعيا فيرتويال حاجه اخرى. فيرتويال انك تعمل ابليكاسيون انك تشوف. فكرتي تتمثل في بلانت نحب نزرعها في تونس، مش موجودة برشا، اللي هي الكختام، القرطم وبيان سافلاور اسمه كارتاميوس تانكتوريوس. بلانت تتماشى ياسر مع التراب نتاعنا، مع الانفيرونمون نتاعنا، مع الكليما نتاعنا. ديجا يزرعوا فيها الامريكان، يزرعوا فيها في الهند، في باكستان، وعندها برشا حاجات باهيه. نعرف اللي مثلا في المغرب يبرودويز بوكو دو زعفران واللي تري شير. في تونس فما الزعفران هذاك اللي نعرفوه وي ونو، وعلاش في المغرب فما في تونس فماش، وشنو الفرق بين الزعفران اللي نعرفوه والبلونت اللي تحكي لنا عليها تو؟ اولا ساعه البلونت مش كيف جمله. زعفران لازمو برشا خدمه، ولازمو برشا يد عامله، ولازمو برشا، هذاك علاش هو سمو غالي برشا. وبلوس لي غران نتاعو يعني يلزمهم برشا لهوه، مش كيما الفو سافران اللي ما يستحقش برشا خدمه ونجم يعطيك رونتابيليتي كبيره ياسر. ميرسي بوكو ايناس اي بون شانس. Ziadi Mohamed Anis, j'ai 25 ans, je suis étudiant en ingénierie à l'ISI à Ariel. أمي تسمع برشا راديو إكسبريس اف ام، كان ننجح إن شاء الله نهدي 100%. L'idée principale c'est faire un boîtier qui communique avec tous les équipements de la maison. Mais surtout, je vise le domaine de l'handicap et les malades. Par exemple, les malades, il suffit de programmer ce boîtier pour qu'il leur rappelle le médicament. Enfin, plusieurs applications que je confie. L'application principale est l'handicap et les malades, surtout les andouillettes واحد. وتنجم حتى مثلا من تليفونك tu le programmes معناها مثلا بالغيفي يقيم الناس الكل. معناها c'est un boîtier, un couteau suisse de la maison. En tout cas, le couteau suisse de la maison, c'est une bonne formule. Il faudra la garder. جيت باش نقولها ونسيتها. بعد ما تفكرت اللي معناها نمشي غاديك في السونس تاع كوتو سويس. Alors, responsable de production من منوبة، شكون اختار كريم؟ وليد بالحاج عمر. يلا كريم، عندك كيما اللي تعداو اليوم الكل 4 دقائق رابيدمون باش تقدم لنا، باش تقدم للمستمعين خاصة الفكرة نتاعك، خاطر هما يجموا يختاروك، كان لي مونبور دو جوري ما يختاروكش، نذكر هذايا. تفضل. الفكرة هي انه مشروع نتاع نيتواياج دونك دو تكستيل لافاج de linge, de grand linge, de type rideau, tapis, في possibilité نتاع self service, peut-être par des machines avec jetons, et puis des espaces d'accueil. En même temps, donc l'eau utilisée par le مشروع هذايا va être de l'eau qu'on peut donc recycler avec un système de recyclage de l'eau, traitement donc par filtration, ultrafiltration, etc. ناخذوا للحظه اللي استناو فيها حتى لي كونديدا اللي تعداو معنا، خاطر توا باش يكتشفوا ومعاكم انتم الكل شنو هو الاختيار نتاع لجنه التحكيم. يلا ما نعملوش حكايه جالونتري، باش نبداو مع السي عبد الستار. انا اخترت الحقيقه ايمان جام على خاطر عجبتني الفكره. لو دومين دو لاي تي سا سي معناها فيها اون اوفرتور سور لو موند اكستيريور اي سورتو كان ترافاي اون ايكيب. دونك ايمان جام بالنسبه للفكره نتاع تو سكي نجم نقولوا غاليت، مش سامحوني يا ربي، كل ما هو فيزيت في وسط معناها اون فيرتوال اي تو سا اللي هما يتماشى بالكدا مع تونيزي تيليكوم، يجموا يعاونوها برشا لي زيكسبير دو تونيزي تيليكوم في البروجي نتاعها. انا والله تفرهدت خاطر هكا قعدت
très hésitante entre deux candidats. اللي هما هبة وإيمان قلب. Donc كيف تسطر خذا إيمان je choisis هبة برحومة اللي تعمل les projets, le projet de plat cuisiné, semi-cuisiné. C'est intéressant. Elle est du domaine où elle a vraiment répondu aux questions. تحسها اللي تعرف بالبداية maîtrise bien tout le processus. 3-4 مازال عندك انت وليد باش تمنع الاولاد اللي ديما يحطوهم الاولانيين في القسم واللي. Et malheureusement, dans mon cas, Tarek, ce sera aussi une femme. Ce sera Inès Tebini qui nous a présenté donc un projet pour donc l'exploitation d'une plante, le cartam, et la fabrication d'huiles essentielles et du faux safran. Le projet me semble intéressant. Je pense qu'elle a des prédispositions. Il y a encore du travail probablement sur ce projet. بنت بوسالم كان يسمعوا فينا ان شاء الله توا الفلاحه عندها برشا افاق في تونس كنعرفوا نستغلوها وكنعرفوا نربطوها بالعالم الصناعي وانت ولد فلاح وتعيش على كوميت اون بلوس كو دير دو بلوس ولتفكيرك هاو خاطر كان الاولاني والوحيد اللي من الاول بالكل كان متاكد اللي يعينوا بالبروجي هذايا. والله انا جو كونفيرم مون شوا خاطر بعد ما شفتهم جو كونفيرم لميا الشعال على خاطر دو ريزون. لا بروميير شوز le projet نتاعها ما فماش côté originalité mais faisable ne demande pas beaucoup de moyens et عنده forte valeur ajoutée باش يعمل beaucoup de familles. والحاجة الثانية اللي au manque في تونس l'originalité في التيب دو بروجي اللي هو بروجي سوسيال وهي تحب تكون انتربرونور سوسيال ولازمنا نعاونوا ce type d'entrepreneur. كانكم سمعتوا لي سيمي تاع لي كونديدات توا جو بو دير جامعة حاجة خايبة في الجامعة كي تفهم راجل برك تولي كونديدات. مي 4 كونديدات اختاروهم لي ممبر دو جوري سمعتوا اساميهم توا. الثمانية الأخرين اللي تعداو معنا اليوم تنجموا نتوما تمنعوهم. تنجموا نتوما تمنعوا راجل من الرجال اللي تعداو مساكن اللي ما اختاروهمش اليوم. تدخلوا على الموقع الويب عندي فكرة بوانتين اللي تلقاو فيه ميم طون لا فيديو نتاع حلقة اليوم وتلقاو كيف ان موديول دو فوت باش تختاروا شكون الكانديدات اللي تحبوا تمنعوه واللي يفوتيوا له أكثر هو ممكن ان شاء الله اللي باش يكون مختار ونعلنوا عليه في الحلقه الجايه. تنجموا كيف باغ اس ام اس كان ما تدخلوش على موقع الويب باغ اس ام اس تسمعوا البوند انونس يتعدى في اكسبريس اف ام. الحلقه الاولانيه افيك لي كانديدا في عندي فكره. ميرسي او ممبر دو جوري ميرسي بور لي كونساي حتى هما عندهم برشا افكار ويتقاسموا معكم كل جمعه في عندي فكره. رونديفو لا سيمين بروشين جوسك لا فوتي باي.